جماعة شيرين زعلانة. ليش زعلانة شيرين؟ لانه outfit ي راح على الفاضي اليوم. قال عملنا لها مفاجأة ال10 مليون وهال outfit ي راح على الفاضي، يا دوب انتوا ورجيتوهم يا لمدة 10 ثواني. يعني هلا شافوا ال outfit ايه لمدة ثانيتين. ايه وخرب ال outfit. طيب شو رايك نحط لك الكاميرا هون فوق؟ okay، وتعملي لهم catwalk. بتعرف انه هلا انت ما بتصور ال outfit، انا هلا ما بقدر ارجع البس الفستان ولا اعمل نفس التسريحه. ايه. ولا البس نفس ال shoes هلا ولا البس نفس الشنتاي ولا اعمل اي شيء، خلص هلا راح ل3 اشهر. انت شوفي، يعني لو نحن ما دققنا على الموضوع كثير كان يمكن يمرق معك، بس هلا لانه حكينا عنه كثير صار الناس امتى ما تلبسيه حيعرفوا. انا outfit check. okay دقيقة. احاول استكشف وين حط الموبايل. ياي، حتى الميك اب طالع حلو. حتى الميك اب طالع حلو. okay، رح اسال اسامه، في شيء متغير بالميك اب اوسي؟ ايه في. شو؟ حاطه contour. ها؟ صح؟ لا. حاطه طلع. حاطه مسكرة جديدة، حاطه ايلاينر. صح، حاطه كحلة جوا هون. كحلة، بس لا تنزل، بس لا تنزل الكحلة. ما بقى. المهم، فهذا makeup routine جديد رح اعملكم اياه قريبا، شوفوا. المهم هلا رح فرجي ال outfit مشان ما يروح على الفاضي. so لابسه فستان كثير حلو. wow. هلا بنعمل حالي انه على اساس عم امشي. اميرة. مشان ما اميرة. استنى، مشان انه على اساس بالغلط بين ال outfit مشان تضلوا تشوفوا. okay شيرين، بصير تيجي شوي؟ اي يلا. شيرين، بصير تروحي لهونيك تجيبي لي من هونيك؟ okay. ترجعي. صح. شيرين، نسيت اعطيكي شيء. كيف هي شد عضلي وهي عم تمشي؟ بس كيف شد عضلتي عم تمشي؟ ها نسيتي، بس جيبي لي شيء من هونيك. شيري، بس بدي منك شغله، تعالي شوي، ماما بدها شيء. الحين عم بتصوروا؟ ما كنت بعرف. okay خلص بين.